صباح الخير. صباح الفل والورد والياسمين. هل أنت مقيم في المدرسة؟ نعم، أنا مقيم في المدرسة، وأنت أيضا مقيم في المدرسة. لا، بل أختلف إليها كل يوم. لطفا، كيف تأتي إلى المدرسة؟ عادة آتي بالحافلة الشعبية وأحيانا مشيا على الأقدام. كم يعبد بيتك عن المدرسة؟ لأن مدرستي بعيدة عن البيت. كم يكلف ركوب الحافلة؟ إن ركوب الحافلة يكلف 20 روبية. مع من تأتي إلى المدرسة؟ عادة آتي وحدي وأحيانا مع صديقي أحمد. متى تذهب إلى المدرسة كل يوم؟ أذهب إلى المدرسة كل يوم في 7. متى ترجع من المدرسة؟ أرجع من المدرسة في 2:00 ظهرا. أين تصلي صلاة الظهر؟ في المدرسة أم في البيت؟ أصلي الظهر في المدرسة بعد العطلة. متى تأكل الغداء يا أخي الكريم؟ آكل الغداء بعد الظهر مباشرة. سررت جدا بلقائك. وأنا كذلك. مع السلامة. مع السلامة.